كاين واحد الخطأ كيديروه بزاف ديال الناس، وهو انهم كيبقاو يحاولوا يرضيو الجميع، كيقولوا حتى هما باغيين يقولوا لا، كيضحيو براحتهم باش ما يتقلقش شي واحد اخر. النتيجه ما كيحترموكش، ما كيقدروكش، كيولي وجودك عادي بيناتهم. داكشي علاش غادي نحاولوا نعالجوا هذا الموضوع في هذا المقطع. ولكن قبل ما نبداو ما تنساش تصلوا على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. اللي كتكون دائما متاح، دائما موافق، ديما كتعطي اكثر مما خاص. الناس ما كيشوفوكش طيب، كيشوفوك ضعيف، ماشي لانك ضعيف فعلا، ولكن لانك ما رسمتيش حدود ليهم. علم النفس كيقول الانسان كيحترم اللي عنده حدود، كيحترم اللي كيعرف يقول لا، كيحترم اللي مكيبيعش كرامته باش يعجب شي واحد. علاش؟ حيت دماغ الانسان كيربط الصعوبه بالقيمه والندره بالاهميه. اللي متاح ديما ما كيبقاش مهم. دابا ركز معايا مزيان في هادشي اللي غنقولك. حبس تقول تلقائيا. قبل ما توافق فكر واش باغي فعلا ولا غير خايف. وحاول ايضا ما تبررش بزاف. ما نقدرش كافيه، ما محتاجش خطبه ولا تبرر بزاف. خلي شويه ديال الغموض، ما تعطيش كلشي عليك، حيت اللي معروف بزاف كتمشي قيمته. وقدر وقتك، حيت وقتك كيساوي حياتك. اللي ما كيحترمش وقتك راه ما كيحترمكش. وايضا واهم حاجه، خصك ترضى على راسك قبل ما يرضيو عليك الناس، حيت الا كنتي راضي على راسك الناس غيتبعوك بوحدهم. منين ما كتبقاش تابع رضا الناس عليك، كتولي اقوى واهدأ وتايق في راسك، وما محتاج تصفيق من الغير. كتولي انت هو السيد ديال القرار ديالك، وهادشي كيبان في عينيك وفي هضرتك وفي الوقفه ديالك، والناس كتحس به بلا ما تحتاج تهضر. ماشي كلشي خصو يعجبك، وماشي كلشي خصك تعجبه. القيمه ديالك ما كتجيش من رضا الناس، كتجي من احترامك لراسك. الا بغيتي الناس يحترموك، احترم راسك بعدا هو الاول. لحد اللي انا كنكون وصلنا لنهايه المقطع. كنتمنى انه يكون فاتكم. ديروا واحد لايك باش يزيد ينتشر اكثر ويوصل لشي ناس يقدروا يكونوا محتاجينه.